الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل بيته وأصحابه وتابعيهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. في فاتحة هذه المجالس المباركة نتذاكر معا عن المقصود من هذه المجالس. يقول رب العزة سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. تأملوا هنا، يقول الله سبحانه وتعالى: من كان يريد. الكلام هنا عن الإرادة. من كان يريد العاجلة، ثم يقول سبحانه وتعالى: ومن أراد الآخرة. مصيرنا جميعا في هذا الوجود ارتبط إذن بما نريد. أحوالنا، مآلاتنا، سعادتنا أو الشقاوة، الرضا أو الغضب، الفلاح أو الخيبة، كلها تتصل بما يريده الواحد منا من هذه الحياة. هذا التقسيم الذي جعله الله عز وجل فارقا بين السعادة والشقاوة، بين الجنة والنار، بين الرضا والغضب، ارتبط بما يريده كل منا من حياته. وجعل الله سبحانه وتعالى مجرد إرادة الدنيا سببا في حصول الخسران وحصول العذاب والغضب. مجرد إرادة الدنيا، ثم جعل إرادة الآخرة مقرونة بالسعي الذي يترتب على هذه الإرادة. منذ زمن ونحن نسمع الحديث عن إرادة الدنيا، الدنيا الدنيا الدنيا، أهل الدنيا وأهل الآخرة. ما المقصود بالدنيا التي يتحدث عنها بأن إرادتها من عاش وهو يريد من عيشه الذي يعيشه هنا أن يتحصل فقط على الدنيا؟ ما هو المقصود بكلمة الدنيا المذمومة؟ هل هي الطعام والشراب واللباس؟ هل هي المركب الذي يركبه أحدنا سيارة أو طيارة؟ المنزل، الأثاث، المال الذي يحصله؟ هل حصول هذه الأشياء يجعل أحدنا مريدا للدنيا فيكون بذلك متعرضا للغضب؟ الآخرة، ما المقصود من إرادة الآخرة؟ هل المقصود من إرادة الآخرة ألا يكون لنا نصيبا أو صلة بالدنيا قط؟ هذه معان يترتب عليها منهج حياة نعيشه، يترتب عليها شيء يسمى السير إلى الله سبحانه وتعالى. هذه المجالس سيكون حديثنا حول السير إلى الله، حول إرادة السير إلى الله، حول إرادة الوصول إلى الله، حول إرادة نيل رضوان الله، حول إرادة الآخرة على حقيقتها. فكل في هذا الوجود مريد، إما أن يكون مريدا للدنيا منقطعا بها لها، وإما أن يكون مريدا لله، للوصول إلى الله ورضوان الله. حديثنا في هذه المجالس سيكون عن مسلك الإرادة للوصول إلى الله سبحانه وتعالى. قبل أن نستعرض ما سيكون في مجالسنا المقبلة من تسلسل في قرع أبواب التعرف على معنى الوصول إلى الله، كيف نصل إلى الله عز وجل، كيف ننال رضوانه، دعونا نفهم أو نتفهم المقصود من ضد ذلك، من الشيء الذي نهانا الله عنه، إرادة الدنيا. ما المقصود بإرادة الدنيا التي وصل التحذير منها إلى الحد
الذي ينذر الله عز وجل العبد فيه بأنه بمجرد أن يريد الدنيا، أن يصبح مريدا للدنيا، فهو مذموم، فهو في النار، فهو مبعد. ما المقصود هنا بالدنيا؟ يقول العلماء: الدنيا هو كل ما وجد على هذه الأرض في هذا العالم مما تتناوله يد الإنسان. وما دام الأمر يتعلق بما يريده الإنسان مما يتعلق بحياته في هذه الأرض، فأين وجه الذم أن تتعلق أو يتعلق قلبك بأنك تريد أن تلبس، أن تأكل، أن تشرب، أن تنال سيارة تركبها؟ هذا الأمر ناله ساداتنا الصحابة بما يتناسب مع زمانهم، ركبوا الدواب وسكنوا البيوت ولبسوا الثياب وأكلوا الطعام. التابعون، تابعوا التابعين، أكابر الصالحين والصالحات من الأمة عاشوا هذه الحياة. المقصود بالمذموم من إرادة الدنيا، بالخطر في إرادة الدنيا، أمران: الأمر الأول تعلق القلب، والأمر الثاني إشغال الجسد بما تعلق به القلب. الأمر الأول تعلق القلب، بمعنى أن يعيش الإنسان في هذه الحياة وليس له مقصود، ليس له هدف إلا أن يتمتع فقط بهذه الدنيا، إلا أن يعيش لها. ثم يترتب على هذا أن وقته، جهده، فكره، ماله، الجسد موظف لهذا المقصد. هنا تأتي الإشكالية: ماذا يحتاج الإنسان من هذه الدنيا؟ ما هو الأمر الذي يجعل الإنسان يشغل وقته، يشغل فكره، يشغل قلبه بهذه الحياة التي يعيشها؟ قالوا: حقيقة ما يحتاجه الإنسان طعام يقوى به بدنه على الحياة، لباس يستر به عورته يكنه من البرد، مسكن يأوي إليه هو ومن معه. حقيقة ما يحتاجه كل إنسان في هذه الدنيا، مسلم، كافر، كبير، صغير، رجل، امرأة، عاقل، ضد العقل، مجنون، كل إنسان في هذه الحياة يحتاج إلى 3 أشياء من الدنيا: طعام يقوى به على استمرار جسده في الحياة، مأوى يؤوي يضمه، ثياب تستره. لما كانت هذه الأساسيات لكل ما يحتاج إليه الإنسان من الدنيا، ترتب على هذه الأساسيات أن عقل الإنسان وفكر الإنسان منذ زمن قديم انشغل بما يترتب على هذه ال3 الأشياء. الطعام جعله يفكر في الزراعة، جعله يفكر في الصيد، في الرعاية، رعاية الغنم، الماشية. اللباس جعله يفكر في الغزل، في النسيج، في ما تطور بعد ذلك وتحول إلى مؤسسات وشركات وخياطة وتسويق ومحلات للألبسة، هذا التطور المتأخر. السكن جعله يحتاج إلى صناعة، إلى عمالة. هذه المتطلبات التي احتاجها الإنسان توسعت قليلا، جعلت الإنسان يحتاج إلى علاقة بينه وبين الإنسان الآخر ليحصل هذه الأشياء التي يريدها من الحياة. جعلت الإنسان يفكر: أنا أحتاج أن أتعامل مع المزارع إن لم أكن مزارعا، أحتاج أتعامل مع الخياط إن لم أخط بنفسي، أحتاج أن أتعامل مع البناء الآن، مع المهندسين، مع الشركات، مع المقاولات. ترتب على هذه الحاجة علاقات بين البشر. هذه العلاقات بطبيعة البشرية حصل بسببها اختلافات في وجهات النظر وتوافقات في وجهات النظر. هذه الاختلافات تطورت بين البشر، تحولت أحيانا إلى نزاعات فيما بينهم، إلى خصومات، تحولت بعد ذلك إلى قتال. بعض القبائل يتقاتل مع بعضها البعض من أجل قطعة الأرض التي يزرعونها، أو أصحاب المواشي. وهذا إلى اليوم في القرن 15 الهجري أو 21 الميلادي يتقاتل أناس على راعي مواشيهم في أماكن متعلقة بالزراعة. تطورت أكثر، اليوم يتكلمون عن أزمة المياه وعن أزمة الغذاء. أصبحت المسألة محل نزاع بين البشر. هذا النزاع بين البشر وتصاعد الاختلافات بين البشر ترتب عليه حاجة جديدة متعلقة بالدنيا، وهي حل هذه النزاعات، تسوية النزاعات. ترتب على ذلك قوانين، قضاء، حكومات، ترتب على ذلك نظم يعيشها البشر مع بعضهم البعض. هذه تطورات، هذه التطورات أثرت في نفس الإنسان، في نفسي أنا، في نفسك أنت، ونفسك في نفسك أنت. ترتب على هذه التطورات أن القلب صار ينشغل، العقل صار ينشغل،
صار ينشغل بالتفكير في التدبير، كيف أنال هذا وأحصل على ذاك، كيف التاجر الفلاني لا يغشني في البضاعة، التاجر كيف أنتزع المال أكثر. صار الإنسان تمر عليه أوقاته وقلبه معلق بشؤون الحياة ومعافسة الاختلافات بين البشر على ماذا؟ على هذه الدنيا. نشأ في ذلك شيء في القلوب، نشأ في القلوب شيء اسمه الكراهية بين الناس. الكراهية تطورت، نشأ بسببها شيء اسمه الحسد. صار هذا يحسد الآخر، لماذا عنده، لماذا استطاع أن ينتزع مني كذا وكذا. الحسد رافقهم إشكال آخر وهو الكبر، شعور الذي يتقن أنه أفضل من الذي لا يتقن. الذي صار عنده حصيلة أكبر من المال صار يشعر أنه أقوى وأقدر وأعظم وأجل من الذي ليس عنده هذا المال. الذي استطاع أن يجند مجموعة من البشر حواليه صار يرى لنفسه الفضل على غيره، صار يتكبر على الآخر. صار يحصل في نفس الإنسان شيء اسمه العجب، الشعور بالذات، بتفكيري، بعقلي، بتدبيري. بدأت أمور تترتب في نفوس البشر بناء على صلتهم بهذه الدنيا. أيضا نفوس البشر لما بدأت تتمتع وتتلذذ بالدنيا التي تتحصل عليها، كانت المسألة كيف أجد طعاما حتى أستمر في الحياة، طعام تقوم عليه حياتي، لباس يسترني يكنني من البرد، بيت يؤويني أنا وأهل بيتي. تطورت المسألة أكثر، صارت ألوان الطعام والخيارات بين ألوان الطعام، وأصبح الإنسان يميل بتشهيه، نفسه تشتهي، تريد هذا النوع من الطعام. ثم إذا رأى غيره من الناس استطاع أن يستحدث نوعا آخر من الطعام، مد عينه إلى الذي في يد غيره، أصبح يشتهي ما عند غيره، أصبح حظ النفس وهو التلذذ بهذا الأمر. الثياب تطورت من شيء يستر العورة، يستر جسد الإنسان، يميز الإنسان عن الحيوان، تحولت من شيء يكسو الإنسان يكنه من البرد إلى نوع من النظر إلى ما عند الآخرين. فلان لبست ثوب شكله كذا اختلف عن الثوب الذي عندي، فلان صار الغطاء الذي يلبسه الثوب أو البنطال الذي يلبسه شكله كذا. ثم صارت شركات تصدر لنا أنواعا من الملابس، هذه الأنواع من الملابس صارت بسببها العقول والقلوب تنشغل بتمتع بهيئة من اللباس أكثر، صارت بسبب ذلك أوهام في عقول الناس، صارت الناس تفكر قيمة فلان، أو هذا فلان له قيمة كبيرة، لماذا؟ يلبس من الشركة الفلانية التي تصنع كذا وكذا. فلانة ما شاء الله حضرت في ثوب مبهر في المناسبة الفلانية، ثم رأتها في المناسبة الثانية لبست ثوبا يبهر أكثر من الثوب الذي قبله. ترتب على ذلك ماذا؟ صارت هناك اعتبارات بين البشر، صارت منازل البشر بينهم البين ترتبط بماذا؟ بما كان في الأصل حاجة يحتاجها الإنسان. كان يحتاج الإنسان إلى مسكن يؤوي، صار يأوي إلى المسكن، ثم بدأ يفكر أكثر، أريد تعدد الحجرات، ثم أريد مكان للضيوف، ثم أريد حديقة في داخل منزلي أتنزه إذا نظرت إليها، ثم أريد بركة نغتسل فيها أنا وأولادي نسبح فيها. وبدأت المسألة تتوسع، ثم شكل البيت ومنظر البيت، لا أريد رخام من نوع كذا، ما يسمى اليوم بالديكور أو هيئة البيت. تطورت المسائل وبدأت تؤثر في ماذا؟ في اعتباراتنا نحن كبشر، في نفوسنا، في تعاملاتنا. الإشكال ليس في الرخام، ليس في نوع البيت، سواء كان من الطين أو من الحجر أو من الرخام أو من الإسمنت. الإشكال ليس في الثياب، لونها أخضر أو أحمر أو من قماش من صوف كذا أو من قطن كذا أو من شركة كذا. ليس في طعام هذا ألذ أو ذاك ألذ. الإشكال في تفاعلي أنا مع هذا. تعالوا بنا نتأمل أكبر مشاكل العصر التي يعيشها الناس في العالم اليوم انبنت على ماذا؟ أكبر الحروب التي أهرقت فيها الدماء اليوم في الأرض ما أصلها؟ ما مبناها إذا فتشنا ورجعنا إلى الوراء قليلا؟ النزاعات الشديدة بين الناس اليوم التي يعيشها الناس، النزاعات بين الدول، بين الشعب الواحد في الدولة الواحدة، بين المجتمع أصحاب الحي الواحد، بين الأسرة، الأقارب والأرحام وقطيعة الرحم وما يترتب عليها، بين العاملين في المجال الواحد. تعالوا في البيت الواحد، في الأسرة الواحدة، مشاكل الأزواج والزوجات، ارتفاع نسبة الطلاق التي يتكلمون عنها اليوم، تشتت الأسر، ضياع الأبناء. هذه الإشكالات الكبيرة الكثيرة لو بدأنا بهدوء نتأملها، توافقوني أننا سنرجع في نهاية اليوم
إلى أن الإشكالات الكبيرة والضخمة والعالمية والمحلية والاجتماعية والاقتصادية والأسرية ومشكلة كل واحد منكم لو فكر سنجد أن هذه المشاكل ترجع إلى نفس الإنسان. السعادة والشقاوة، الفلاح والخيبة، الرضا والغضب، الحزن والفرح، الراحة والطمأنينة أو ضدها الانزعاج والبؤس، مرجع ذلك كله إلى نفس الإنسان. ولهذا لما أقسم الله بمظاهر الوجود والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها، الشمس والقمر والليل والنهار والسماء والأرض، جعل منتهى الأقسام كلها قسم بالإنسان ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما الذي ترتب على هذا القسم؟ ما جواب القسم؟ قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. تتكلمون عن سعادة، عن فلاح في الدنيا والآخرة، تتكلمون عن خيبة، تتكلمون عن ماذا؟ المسألة فيكم أنتم في أنفسكم. لهذا نحن بحاجة إلى أن نجلس مع بعضنا البعض لنتأمل ونتفكر في سيرنا إلى الله. فرق كبير بين من يأخذ اللقمة وهو يريد من هذه اللقمة أن يحافظ على أمانة الجسد الذي ائتمنه الله تعالى عليه، بالحفاظ على هذه الأمانة آكل لأتسبب في الحفاظ على هذه الأمانة. طيب ما نتشهى ما نتمتع؟ تمتع تشهى، لكنك أنت تتمتع تنوي عند أكلك لهذه اللقمة الطيبة التي ساقها الله لك، تنوي من ذلك أن تستخرج معنى الحمد من قلبك. يذكرون أن الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه وكرم وجهه لما سئل أتشرب الماء المبرد أو غير المبرد، كان بعض المتزهدين في عصره يتجنبون شرب الماء المبرد. المبرد قربة من الماء من الجلد يرشونها في الخارج بماء تتعرض لمهب الريح تبرد قليلا، فقالوا تشرب ماء مبرد أو غير مبرد؟ بعض المتزهدين يقولون لا نشرب المبرد. قال الإمام علي بن أبي طالب بل أشرب الماء المبرد. قالوا لما يا أمير المؤمنين؟ قال لأنه يستخرج الحمد من صميم القلب. قال أنت في شدة الحر والصيف أو تكون صائم وجاء وقت الإفطار، عندما يأتي ماء في شيء من البرودة مع شدة القيض والحرارة وتشرب الماء هذا الذي فيه برودة، كيف تشكر الله؟ الحمد لله، تخرج هكذا. شربت ماء فاتر أو دافئ، الحمد لله. قال استخرج الشكر من صميم قلبي. هناك فرق، المسألة ترجع للإرادة بين من يأكل طعاما أو يشرب شرابا أو يلبس لباسا ونيته من هذا الحلال الذي أخذ به أن يستخرج معنى الشكر لله من قلبه، أن يمتثل أمر الله بالمحافظة على الأمانة. هذا ماذا أراد من الطعام والشراب واللباس والبيت؟ ما مراده هنا، هو مريد. ماذا أراد بذلك؟ أراد الله، أراد رضوان الله. وشخص آخر أكل نفس الوجبة التي أكلها، نفس الطعام، لبس نفس مستوى اللباس، سكن في نفس مستوى البيت الذي يسكن فيه الآخر، لكن ما مراده من الطعام من اللباس من البيت؟ أراد بذلك مجرد التمتع فقط ليتمتع. لماذا؟ فقط يريد يتمتع، ليس له هدف آخر غير أن يعيش هذه الدنيا. هو مقصور في نظرته أني أريد أن أتمتع. طيب ما الخطورة؟ ما الإشكال في أن الإنسان يريد أن يتمتع من هذه الحياة؟ قالوا لا، ليس الإشكال في أن يتمتع، الإشكال أن يفرط في أمانة الهدف الذي خلق من أجله، وأصبح ليس له هدف من هذه الحياة إلا فقط يتمتع بالدنيا. طيب ما الضرر؟ الضرر ما ذكرناه اليوم من الخراب الذي يعيشه العالم، الذي يحصل اليوم من تدمير للأرض التي نعيشها، من إهدار لمقدرات الأرض التي نعيشها، من تباغض، من تحاسد، من حرب. مرجعه سببه أساسه أن الذين تناولوا الدنيا تناولوها فقط لإرضاء أنفسهم، والنفس فيها مشكلة، فيها عيب خطير. أن الإنسان إذا تعامل مع متع النفس، مع مطالب النفس، مع ما تريده النفس فقط لأنه يستجيب لما تريده النفس، يقع في مشكلتين كبيرتين. المشكلة الأولى أن مرادات النفس لا تنتهي. هي تطلب شيء أعطيتها لأنها طلبت فقط امتثالا لأمرها، هي أرادت قلت حاضر. مرادك هنا نفسك، ما الذي ترتب على ذلك؟ أنها لن تكتفي، تطلب شيء ثاني، طلبت الشيء الثاني تطلب شيء ثالث، طلبت الشيء أعطيتها الثالث تطلب منك الرابع، أعطيتها الرابع تطلب الخامس، ثم تصل إلى مستوى تفقد فيه هي التمتع التلذذ بهذا الشيء الذي كانت تتلذذ به. فتطلب شيء خارج عن إطار المعقول، تطلب شيئا خارجا عن إطار المرضي، تطلب شيئا خارقا لإطار العادة. ما الذي يجعل بعض الناس يخرج إلى التدليس، إلى الغش، إلى الرشوة، إلى الربا،
إلى المخالفة إلى الإساءة إلى الآخرين، إلى ظلم الناس لأجل يحصل المال، ما الذي يجعله يفعل ذلك؟ استجابة لأن نفسه اشتهت زيادة، فهو يستجيب لشهوة نفسه، إما في طعام وشراب ولباس، أو التكاثر في المال، ألهاكم التكاثر، رغبة في الزيادة. فالمشكلة الأولى في النفس أنك مهما حاولت أن ترضيها لا ترضى، مهما حاولت أن تمتعها تطلب المزيد، إن الهوى ما تولى يصمي أو يصمي. المشكلة الثانية في النفس أنك كلما أردت أن ترضيها سعدت سعادة مؤقتة، التذت في تلك اللحظة، ثم بعد ذلك تضمحل هذه السعادة مباشرة، تنتهي في الدنيا قبل الآخرة، يأتي وقت تنتهي لأنها تعلقت بسعادة أخرى. دائما السعادة في النفس وهم، مثل السراب، لا منتهى، لا تصل إلى حقيقته. بينما الذي ينتقل من مراد الدنيا، من أن يكون مريدا للدنيا إلى أن يكون مريدا للآخرة، مريدا لله عز وجل، يتمتع، يأكل طعام وأنواع من الطعام، يلبس مما يلبسه الناس، من أحسن ما يلبسه الناس إن تيسر له سيلبس، يركب بالمركوب الحسن يركب، يسكن المسكن الحسن يسكن. طيب ما الفرق بين الاثنين؟ طيب الفرق في الدنيا أن هذا سيتمتع متعة حقيقية، لأن نفسه عندما تأخذ حظها من المتعة، الله تلذذ بالطعم هذا، بالأكل الذي أكله، قال الحمد لله الذي رزقني، الذي أطعمني هذا الطعام، شهد المنة لله، فوصل أنسه وفرحه ومتعته بالله. المتعة باقية عنده، ما انتهت في حياته وبعد حياته، في الآخرة ستبقى، سيرى ثمرة الحمد عند وقوفه بين يدي الله، أنك حمدتني وذكرتني وشكرتني، هذا ثوابك، لئن شكرتم لأزيدنكم. سيتمتع في الدنيا وسيتمتع في الآخرة. الأمر الثاني أنه سيكون مالكا لزمام نفسه ولن يكون مملوكا لنفسه. تنبه لهذه المسألة. الذي يعيش وهو يتناول متع الدنيا المباحة لكنه مريد لله وليس للدنيا، يعيش قويا بالله، مالكا لنفسه وليس مملوكا لنفسه. لو بدأت النفس تزيغ، تطلب شيء ليس له، لا يجوز أن يأخذه، ليس من ملكه، ليس من قدره، ليس من استطاعته، وبدأت تزين له، طيب ممكن تسرق، ممكن تغش، ممكن تخدع، قل لا، هذا لا يرضي الله، أنا مريد الله، أنا ما أخذت المسألة لمجرد متعتك، أنا أخذتها طلبا لرضوان الله، وهذا لا يرضي الله، إذا لا أعطيك هذا. يبدأ يقول لنفسه لا، وإذا ابتدأ يقول لنفسه لا خضعت هذه النفس، تنازع في البداية، سيأتي كلام إن شاء الله عن منازعة النفس ومجاهدتها في المجالس المقبلة، لكن في النهاية النفس تخضع، وإذا خضعت النفس بدأ هو الذي يوجه نفسه بأمر الله، فأصبح في حياته، في أيامه، في لياليه، في انشغال قلبه، في تفكيره، في همته، في مراداته، متوجها إلى الله، صار متوجها إلى الله. الأيام والليالي تزيده قربا من الله، ازداد قربا من الله، ازداد تمكنا في التعامل مع هذه الحياة. تأتي ساعة الوفاء التي لا شك ستأتي قريبا أم بعيدا، تأتي وهو متهيئ لرضوان الله عز وجل الأكبر، ويعيش هذا المعنى. ولهذا مقصودنا من هذه المجالس أن نعيش معنى إرادة الوصول إلى الله عز وجل، وحتى نبحر في هذا الطريق، في هذا السفر لإرادة الوصول إلى الله، سنمر بمحطات. نحتاج أولا أن نعيش الباعث، أن نعيش الدافع، الهمة التي تدفعنا وتحركنا إلى السير إلى الله عز وجل. سيأتي حديث عن الباعث، كيف نحصل هذه الهمة، الرغبة في السير إلى الله، كيف نحافظ عليها، كيف تقوى عندنا، كيف نستجيب لها. ثم بعد ذلك إذا أقبلنا بباعث، بهمة، بدافع للسير إلى الله، سنجد أن أول مشكلة تقابلنا ذنوبنا، معاصينا السابقة، أخطاؤنا بيننا وبين الله أو مع الخلق. سنحتاج إلى التوبة، سيأتي الحديث عن التوبة وتحقيقها بإذن الله. ثم إذا تاب الإنسان وأقبل على الله، سيجد أن أهم شيء عنده هو قلبه، وسيجد أن القلب قد أصيب بسبب المعاصي الماضية، الأحوال الماضية، بأمراض. هذه الأمراض تحتاج إلى تطهير، عندنا الحسد، عندنا الرياء، عندنا الكبر، سيأتي حديث عن تطهير القلوب من أمراضها. ثم إذا عمد أحدنا أو رغب أحدنا في تطهير قلبه، سيفاجأ بأن أعماله التي يكتسبها، الجوارح، البصر، السمع، النطق، تلوث القلب إذا لم يضبطها. فسنجد أن بحاجة إلى ضبط جوارحنا، أعمالنا، حركاتنا، سكناتنا، كيف نستقيم على الطاعة في ذلك كله.
ثم إذا استقامت الأعضاء على الطاعة وتخلصنا من أمهات المعاصي شعرنا بحاجتنا إلى الحفاظ على هذه الطهارة. سيأتي الكلام عن طهارة الظواهر وطهارة البواطن، ثم بعد ذلك سيأتي الكلام عن حاجتنا إلى العبادة التي هي الأصل، تصحيح الفرائض، كيف نصححها على أحسن حال، على أحسن استقامة، كيف يكون حضور قلوبنا مع الله، نصيبنا من الذكر، نصيبنا من الجمعة والجماعة، ما هي الوساوس التي قد تأتي علينا أثناء الطريق من وسوسة الشيطان. لن يتركنا نسير إلى الله دون إشكالات. سيأتي الكلام عن مداخل الشيطان وكيف نواجهها، كيف نتخلص منها. سيأتي الحديث عن الخواطر التي تخطر على قلوبنا، هل هذا الخاطر صواب أو خطأ، هل هو نوراني أو ظلماني، هل هذا الخاطر من الشيطان أو من الرحمن، هل هو نصيحة من الملائكة أم أنه من حديث النفس الأمارة بالسوء. سيأتي الكلام بعد ذلك عن أهمية الفكر، إعمال الفكر فيما يقرب إلى الله عز وجل. سيأتي الكلام أيضا عما يحصل لنا أثناء السير إلى الله من ملامح تدل على الرضا. هذا يرى رؤيا صالحة، هذا يواجهه الله عز وجل بمعنى، هذا يجري الله على يده شيئا من التيسير، كرامة من الكرامات. كيف نتعامل مع ذلك؟ كيف لا نفتن أثناء الطريق بمثل هذه الأمور التي تأتي؟ سنأتي إلى حديث نحتاج فيه إلى معرفة مراتب النفس ومعارجها، كيف ترتقي مراتب النفس 8 من الأمارة بالسوء إلى النفس الكاملة، كيف تترقى أنفسنا في سيرها إلى الله. ثم بعد ذلك أحوالنا مع الفقر والغنى، الذي وجد كيف يتعامل والذي فقد كيف يتعامل. أحوالنا مع الخلق، المنزلة بين الناس، إقبال الناس وإعراض الناس. أحوالنا مع الالتفاتات التي تأخذنا يمنة ويسرة أثناء طريقنا إلى الله عز وجل. ثم ينتهي بنا الكلام إلى حاجتنا إلى مجالسة الصالحين، صلة الإنسان بالمرشد الذي يعينه ويأخذ بيده ليدله على الله عز وجل. وتكون خاتمة المجالس بمشيئة الله وصايا نتناصح فيما بيننا البين، من خلالها كيف نستمر على هذا الطريق الذي نسير فيه وإليه. نسأل الله عز وجل أن يبارك لنا ولكم في هذه المجالس. وقد كان حديثنا في هذا المجلس عن مفهوم الإرادة، لماذا نستخدم كلمة مريد دنيا أو مريد آخرة، ثم عن مراحل السير إلى الله عز وجل والتي سيكون الحديث عنها في المجالس القادمة. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. بارك لنا في هذه المجالس واجعلنا من خاصة أهلها. اللهم إنك مطلع على القلوب ومطلع على نواياها. نسألك اللهم أن لا يبقى حاضر في هذا المجلس أو مستمع أو مشاهد له أو سامع عنه إلا وقد صححت نيته في الإقبال عليك. اللهم صحح نوايا قلوبنا في هذه المجالس، واجعلنا من الذين تنظر إليهم نظرة الرضا حتى لا يبقى في القلوب إقبال إلا عليك. اللهم اجعل قلوبنا متصلة بك، مقبلة عليك، صادقة معك، راغبة فيما عندك. وبارك لنا في مجالسنا هذه، وافتح لنا فيها فتحا من عندك يا أكرم من سئل وأجود من أعطى وما بخل. بارك لنا في هذه المجالس واجعلنا من الصادقين في الإقبال عليك. اللهم اجعل مرادنا أنت، اللهم اجعل إرادتنا لك ولوجهك الكريم. اللهم اجعلنا من مريد الآخرة ولا تجعلنا من مريد الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.